سلام البنات، وصفة اليوم شطيطحة باذنجان. نقلي باذنجان في الزيت تكون سخونة. في ال poulet haché ندير ثوم و les épices، ملح، فلفل اكحل، عكري، كركم، توابل الدجاج، ونزيد زوج مغارف la chapelure ونديرهم les boulettes ونديرهم يطيبوا في الزيت والمنغارين. نقلي الثوم في الزيت مع مغرفة طوماطيش مصبرة، ونزيد زوج حبات طوماطيش حب، ونزيد نفس les épices اللي درتهم في الدجاج، ونحط الباذنجان في la sauce ونمرق بنص كاس ماء، ونزيد نحط les boulettes تاع الدجاج ونخلي la sauce تعقد شوية. بعد ما طاب ندير لها رشه معدنوس. هاي ليك وصفة اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم.